ايه يا شيخ، وبصراحة ما اقدر اعيش معه. لا لا لا، هذا سبب غير مقنع وغير مقبول وغير مشروع اصلا. يا شيخ ما عاد اقدر اتحمله، تصدق. سوري، انا اسفة. كملي. خلاص يا شيخ، مليت من عيشته، مليت، ما عاد بيه. يا شيخ خليك معي شوي، الله يطول عمرك. الكلام اللي هي قالته صحيح ان عندي شخير، لكن مو لهالدرجة. هي بالغت شوي يا شيخ. لا ما بالغت، لا ما بالغت. انت الحين شلون تشاخر عند حرمتك وهي نايمة؟